شحال هادي في الصغر كنا فاش كنشوفو شي طرف ديال الخبز طايح في الزنقة كنمشيو نتسابقو نهزوه ونبوسوه، وديك البوسه كانت على شكل اعتذار لله باش يسمح لينا واخا ماشي حنا اللي لحناه. نفس الشيء إلا لقينا شي ورقة مكتوبة فيها القرآن كنشدوها ونطويوها ونخبيوها في شي بلاصة مأمنة، وحنا ما مرتاحينش داخليا، حيت درجة التوقير اللي كانت عندنا لكلام الله لا مثيل لها. وإلا سخرنا شي واحد كبر منا كنمشيو نتجاراو فرحانين نجيبو ليه شنو بغا، حيت بالنسبة لينا كان إنجاز عظيم يعيط علينا شي راجل كبير ويشرفنا نتسخرو ليه بدون مقابل. والمخير فينا ما كانش كيقدر يخسر الهضرة غير مع صحابو، فما بالك امام الناس. وإلا شي واحد زلقات ليه شي كلمة خايبة تنشوفو فيه شوفه ناقصه وما كيحملش راسو. هاد الارواح الطاهرة اللي كانت عندنا تلتخاط بالشوائب والفتن، والبركة اللي كانت فينا تنزعات، والايمان ضعاف وتفقد، وديك البركة والحلاوه ديال الحياة بسالات وكل شيء تميع. وفاش كنحسو بهاد الشيء كنسبيوها في الوقت، ولكن مع راسنا عارفين ان ال défaut فينا. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا. نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا.